عادت الكرة باتجاه عمر هوساوي. في الجهة اليسرى نقل الكرة باتجاه يحيى الشهري. يحيى بيلعب له كرة عرضية، لكن المحاولة الثالثة تصل بعد ذلك إلى حارس المرمى حارس أدريانو. مهمة أنك تقابل أقوى خط هجوم في الدوري ليست بالمهمة السهلة على الإطلاق. حتى الآن الصورة ليست واضحة في الدقائق الأولى، لكن بالنسبة للنصر صدارته واضحة. نشاهد الأجواء الآن بالتأكيد في هذه اللحظات تؤثر على سير المباراة، تؤثر أيضا على الرؤية بشكل واضح. نشاهد الظروف الجوية في أرضية الملعب. حتى الآن اللاعب يتوقف طبيعي جدا في الدقائق الأولى من زمن شوط المباراة الأول. لسه نقول أول مباراة على ملعب الباطن، ولسه نقول أول ظهور للباطن على أرضية ميدانه، ومتأخر بهدف بعد مرور 10 دقائق في شوط المباراة الأول. لكن الرؤية أصبحت الآن معدومة في شوط المباراة الأول، والنتيجة تقدم النصر الفريقين إلى خارج أرضية الملعب. يا سبحان الله، لما تتوقف الأمور خارج الملعب تتوقف داخل الملعب. هذه كرة القدم. لما تصبح الأمور صعبة خارج الملعب تكون داخل الملعب مستحيلة. الآن الظروف الجوية وشايف الرؤية وشايف بالتأكيد لا يمكن إكمال هذه المباراة بأي حال من الأحوال إذا استمرت الظروف بهذه الطريقة، وبالتالي حكم المباراة يوقف اللعب، وراح نشاهد كيف سيكون الأمر في الدقائق القادمة. هل تستكمل هذه المباراة أم تؤجل؟ راح نشوف، وبالتأكيد المراسل أيضا والمحاولة اللي نشاهد فيها بعض اللقطات اللي كانت ايضا في شوط المباراة الاول. شوف لحظة التغيير اللي حدث، وشايف تغيير الصورة اللي اصبحت بعد ذلك معدومة الرؤية. يا سبحان الله، لحظات فقط تغير المناخ تماما هناك في حفر الباطن وفي هذه المنطقة. شوف حكم المباراة مو بشايف، وشوف كارينيو، وشوف في هذه المباراة المهمة اللاعب يتوقف. راح نكون بالتأكيد معاكم.